بالنسبة لبخاخات الربو اللي تحتوي على كورتيزون، هي في الحقيقة ممكن تأثر على الصوت بطريقة غير مباشرة. دائما ننصح الأشخاص اللي يستخدموا البخاخات اللي تحتوي على الكورتيزون إنهم دائما يتغرغروا ودائما يغسلوا فمهم بعد استخدام البخاخ، لأن الكورتيزون ممكن يتراكم في الأنسجة المخاطية حقت الحنجرة ويؤدي إلى إنه يغير في الصوت أو يسبب التهابات فطرية. إذا كنت بتعاني من أي تغيير في الصوت مع استخدام بخاخ الكورتيزون، الأفضل تستشير طبيبك، ما تعدل الجرعة أو توقف الدواء من غير استشارة الطبيب.